السلام عليكم. كيف ديما معكم كمال، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال هذا النهار مختلف على جميع الفيديوهات اللي قبل. هذا الفيديو 100% تحفيزي، وكيف كنقول لكم ديما الغرض ديالي هو الموتيفي الدراري ونحفزهم باش يغيروا حياتهم. درت هذا الفيديو باش ندوي على حاجه وحده وصافي. ديما الدراري كيقولوها وكنشوفها في الكومونتيرات، وهاد الحاجه والله حتى كتقلقني وبزاف. والله كاين بزاف ديال الدراري للاسف متيقين هذيك القضيه ديال ان لعبه كمال الاجسام باش توصل فيها ولا باش تطلع شي فورمه. خاص تكون عندكم فيلا ويكون باك لاباس عليه ودايرين لك كونت في البنكه ومتوفر لك كلشي. اقسم بالله ما هادشي بصح، قسما بالله العلي العظيم، حتى ماشي ضروري تكون لاباس عليك باش توصل. اكثر ديال الابطال الدراري كتشوفوهم اللي هما يقدروا يكونوا المثل الاعلى ديالك، اللي انت باغي توصل بحالهم، وكتشوف ان حياتهم ما شاء الله وعندهم فلوس. والله ما كذب عليكم الدراري، حتى هاد الناس راه بدات من تحت الصفر. بحال دابا انا من اسره متوسطه، الوالد ماشي شي واحد اللي عنده الشركات والملايين، ولكن الحمد لله ولا الوالده عندها شي ورث. راه ما كاينش هاد الشيء. المستوى الاجتماعي متوسط بحال كاع الناس. كيف كتعرفوا واحد النهار كتبالك حتى قال لي راسي راه خاصك تدخل لاصال، وكان ضروري خاصني ندخل لاصال ودخلت. من بعد ما ضربت عام في لاصال، بدا كيقول لي راسي راه ضروري خاصك فلوس باش تكمل وباش تطلع شي نيفو اللي مزيان. فكرت شنو غادي ندير، قلت غادي ندير شي لعيبه، المهم اي حاجه نقدر انني نجيب بها الفلوس. بحال ما تقدر تحضر شي لاصال ولا تخدم في شي سناك ولا شي مطعم. كنت بحال دابا ملي كتجي شي مناسبة كنتشارك انا واحد الدري صاحبي كنديرو شي بيعة وشرية، اضرب لنا انك تدبر على شوية فلوس وتطور بها راسك. المهم هو تدبر على راسك وما تعتمد على حتى شي واحد. وحاليا الحمد لله راني خدام لواحد البروجي، وان شاء الله من ورا رمضان غادي تكون واحد المفاجأة زوينة ليكم، تقدر نتمنى انها تعجبكم. والحاجة الأساسية في هادشي كامل الدراري هي القراية ديالكم اللي باش انك تقدر تكمل في هذا الرياضة. حاول تفكر، حيت كل ما فكرتي كل ما غادي توصل لداك الشيء اللي باغي. ولا بقيتي مقتنع ان هذه الرياضه كتبغي الفلوس بزاف، تيقني بلي عمرك غادي دير شي حاجه. والله راه ما كاينش شي واحد غادي يقول لك اجي نصرف عليك، ولا يشدك من يدك يقول لك هاد الطريق. راه داك الشيء راه كيكون غير في الافلام. حاول تقاتل واخترع شي اي طريقه باش تطلع شي نيفو اللي واعر توصل به. كيف كنقول لكم الدراري، راه اللي مطلوب منك مطلوب منك انت اللي دير هادشي، وانك تغير راسك وتطور راسك. ديما ملي تشوف شي واحد واصل لشي بلاصه قول علاش حتى انا اللي ما نكونش في ديك البلاصه وداك الشيء اللي كندير انا. ديما تقاتل وموتيفي راسك. بالنسبه للناس اللي عندها الفلوس، الا ما تقاتلتيش عليها وما تقاتلتيش باش انك تحافظ عليها، راه غادي يجي واحد النهار غادي تضيعها. والله حتى حد تضيعها. واخا تكون الوالدة اللي عطاتها لك ولا باك، ولا بقيتي قانع راسك انك فقير وما عندكش فلوس، وانك ما غاديش تقدر، من الاحسن اخويا غير خليك في بلاصتك وما دير والو. بدا اخويا بدا. الا كنتي باقي كتقرا دبر على راسك باش تطلع النيفو. ولا كنتي غير مريح دبر على شي خدمه وطور بها راسك. ولا كتفكر في شي بروجي دوز عندي الانستغرام اختارع عليك شي افكار تقدر تعجبك. المهم هو تختارع شي حاجه باش تجيب فلوس، وخاصك ضروري تعيا وتقاتل الا بغيتي توصل لشي حاجه. بدا اخويا ودير الخطوه. راه هاد الخطوه تقدر انها تقدر تغير حياتك وتخليك انت احسن من داك المثل الاعلى اللي كتشوف. المهم الدراري هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انني نكون عطيتكم شويه تحفيز. يلا الخوت تهلاو في ريوسكم ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.